السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا بنلاحظ دايما وجود كلاب بوليسية مع رجال الشرطة أو أي جهة أمنية. أي حد مننا داخل مول أو فندق أو غيره هيلاقي قدام مدخل الجراج الخاص بالمكان حراس الأمن ومعاهم مجموعة من الكلاب البوليسية المدربة، وقبل ما أي عربية تدخل الجراج لازم يتم تفتيشها. والمرحلة الأولى من التفتيش هي التفتيش اليدوي العادي عن طريق رجال الأمن، والمرحلة التانية إن الكلاب نفسها تحوم حوالين العربية وتقوم بمهمة تفتيشية أكثر دقة من المهمة الأولى. والله لو الكلاب فضلت مسالمة بعد ما لفت حوالين العربية يبقى الوضع أمان ومفيش مشكلة. أما بقى لو فضلت تنبح بصوت عالي فده معناه إن العربية اللي قدام الجراج دي فيها حاجة مش مظبوطة. فيا ترى إيه قصة الكلاب البوليسية؟ إزاي بيقدروا يتعرفوا على المخدرات أو المتفجرات وغيرها من الحاجات اللي ممكن تتسبب في خطر على الأمن العام؟ وليه مع التقدم التكنولوجي الموجود في عصرنا الحالي ما زلنا بنستعين بالكلاب؟ ليه ما تمش استبدالها لحد النهارده بشيء إلكتروني؟ أهلا بيكم، أنا عمرو عابدين. بس قبل ما نبدأ، لو لسه جديد في القناة ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس علشان توصلك فيديوهاتنا أول بأول. مع تزايد حجم مشكلة المخدرات والمواد المتفجرة واحتدام الصراع بين أجهزة الأمن وعصابات التهريب، بدأ كل طرف منهم يلجأ لحيل ووسائل تمكنه من تحقيق أهدافه. المهربين وعصابات المخدرات بيتفننوا في إخفاء المخدرات بعيدا عن عيون رجال الأمن، ومع مرور الوقت بيطوروا الحيل بتاعتهم والمخابئ اللي بيحطوا فيها الممنوعات. وعلى الجانب الآخر الجهات الأمنية هي كمان بتطور طرق الكشف عن الحيل دي، وبيسعوا جاهدين انهم يضبطوا المهربين متلبسين بالحاجة اللي بيهربوها. وفي الآونة الأخيرة اتجهت الأجهزة الأمنية في كل أنحاء العالم بأنها تعتمد على الكلاب البوليسية في الكشف عن المخدرات وعن أماكنها، وده بعد ما أثبتت الدراسات والتجارب العملية مدى كفاءة الكلاب في المجال ده على وجه التحديد، وده نظرا للصفات الطبيعية اللي ربنا سبحانه وتعالى حبى بيها النوع ده من المخلوقات. الكلاب عندها حاسة شم في غاية القوة. لو انت بتتعرف على كل حاجة حواليك باستخدام النظر وبتبص حواليك لمسافات تتعدى الكيلومترات، فالكلاب بتقدر تعمل نفس الحاجة عن طريق حاسة الشم. أنف الكلب عاملة زي عين الإنسان. لو عايز تتخيل الموضوع أكتر وتعرف مدى قوة حاسة الشم عند الكلاب، خليني أحكي لك مقارنة طريفة. الخبراء بيقولوا إن لو فيه طبق موجود فيه حساء مكون من 10 أنواع من الخضروات، والخضروات دي كلها مفرومة مع بعضها والحساء في صورة سائلة، لو جبنا إنسان وخليناه يشم الحساء ده هيشم ريحة الشوربة كأنها كيان واحد. أما بقى لو جبنا أحد الكلاب يشم نفس الحساء هيقدر يتعرف على مكوناته العشرة. حاسة الشم عند الكلاب أقوى مننا كبشر بآلاف المرات، ولو ضفنا عليها القوة الجسمانية العالية واليقظة الشديدة أثناء الليل، ده غير الوفاء والطاعة والقابلية لتلقي التدريبات والأوامر، هنلاقي إنه مؤهل قوي إنه يكون عضو مهم في الأجهزة الأمنية، وتحديدا في مجال التفتيش. خلينا بقى نخوض في الموضوع على طول. ازاي الكلاب البوليسية بتتعرف على المخدرات؟ لا شك ان الموضوع كله معتمد على حاسة الشم اللي بيمتلكها الكلب، بس علشان يتم تدريب الكلب على المهمة دي لازم نتبع بعض الخطوات. في البداية كده لازم نختار نوع الكلب المناسب للمهمة واللي بتكون حاسة الشم عنده قوية للغاية، لأن حاسة الشم بتختلف بين الكلاب وبعضها. وبعد ما يتم الاستقرار على النوع اللي هيتم اختياره بيتم بعدها تدريبه على شم المادة اللي المفروض يبحث عنها. الموضوع بيكون بسيط ومفيهوش أي تعقيد. المدرب بيجيب لعبة للكلب ويخليه يلعب باللعبة دي باستمرار ويعتاد عليها، ولتكن قطعة قماش مربوطة بحبل، ويسيبه بقى يلعب بقطعة القماش دي ليل نهار. وبعد ما الكلب يحب اللعبة دي وترتبط في ذهنه بالمتعة، يبدأ المدربين يضيفوا روائح معينة للعبة بتاعته. الروائح دي بتكون عبارة عن المواد اللي الشرطة عايزة الكلب يبحث عنها، وبعد كده يخبوا قطعة القماش دي منه ويخلوه يدور عليها. وبالفعل يبدأ الكلب يتجول في المكان لحد ما يوصل لقطعة القماش، ومن خلال تتبعه للرائحة بيقدر يوصل لها في النهاية. ووقتها المدرب بيبدأ يكافئه ويلعب معاه باللعبة بتاعته، وده يشد وده يشد والكلب يبقى مبسوط على الآخر. أهم حاجة في الموضوع إن الكلب يرتبط في ذهنه إن العثور على اللعبة دي هيخليه يحصل على مكافأة من المدرب في النهاية. يعني الكلب المخيف اللي موجود قدامك وبيبحث عن المخدرات والممنوعات في مشهد بطولي كله حماس ووطنية، هو في الحقيقة مش عايز يقبض ولا على مجرمين ولا يعاقبهم. كل الموضوع إنه بيدور على اللعبة بتاعته. هو ده التكنيك اللي المدربين بيوجهوا بيه الكلاب البوليسية علشان يستفيدوا من حاسة الشم الخاصة بيهم. الخطوة اللي بعد تدريب الكلاب للبحث عن اللعبة بتاعتهم وسط المخدرات والممنوعات إنه بيكون مطلوب تأهيلهم للخوض في الأعمال البوليسية،
وده لأن الكلاب لازم تكون قادرة على تأدية الواجبات بتاعتها تحت تأثير الضغط والأصوات العالية، لأن أثناء تأدية الكلاب لمهامها وارد جدا يحصل إطلاق نار في المكان، فبالتالي لازم الكلاب تكون متأقلمة مع الوضع ده علشان ما تتعرضش لحالة من حالات الذعر وتخرج عن السيطرة. وعلشان كده أثناء التدريب بيتم تعريض الكلاب لأصوات إطلاق النار ومجموعة من الأبواب اللي بتفتح وتقفل بأصوات عالية علشان يبدأوا يتأقلموا على الوضع، بحيث تكون حاجة كده أشبه بالمحاكاة للي ممكن يحصل في الطبيعة، وبكده تبقى الكلاب جاهزة للمهمة. بعض الناس بتكون معتقدة إن الكلاب البوليسية هو اسم فصيلة من فصائل الكلاب، وبيتم استخدام الفصيلة دي بالتحديد مع أجهزة الشرطة في مهام الكشف عن الممنوعات، لكن الحقيقة الكلام ده غير حقيقي. مفيش فصيلة من الكلاب اسمها فصيلة الكلاب البوليسية. جملة الكلاب البوليسية بتطلق على الكلاب اللي بيتم استخدامها من قبل الجهات الأمنية. يعني من الآخر كده الكلاب البوليسية دي هي الكلاب اللي بتشتغل مع الشرطة بغض النظر عن نوع الكلب أو فصيلته. فهنلاقي الشرطة بتستخدم كلاب الدوبرمان والبوكسر والولف، وأخيرا كلاب الراعي الألماني واللي بيطلق عليها اسم الجيرمان شابرد. والجرامن دي بقى هي أشهر كلاب بيتم استخدامها من قبل الشرطة، وعلشان كده البعض بيطلق على النوع ده تحديدا اسم الكلب البوليسي. طيب السؤال هنا بقى، هل الأنواع السابقة دي من الكلاب هي الكلاب الوحيدة اللي بيتم استخدامها في أجهزة الشرطة؟ في الحقيقة لأ، ممكن يتم استخدام أنواع تانية من الكلاب، لكن بشرط إنه يتوفر فيها شروط ومواصفات معينة، والمواصفات دي هي إن حاسة الشم عند الكلب تكون قوية بما فيه الكفاية، لأن هي دي القاعدة اللي بيتبني على أساسها كل حاجة. وبيفضل إن الكلب يكون ذكر وعمره ما بين 8 شهور ل 14 شهر، وكمان ما بيكونش يخاف من الأصوات العالية أو إطلاق النار. ومن الحاجات المهمة جدا إن الكلب يكون طبعه هادي ومتزن وما يكونش عنيف ولا شرس، لأن كلاب الشرطة مطلوب منها إنها تقوم بمهامها في الشوارع والمباني والأماكن العامة والمولات والنوادي وغيرها، ودي كلها أماكن بيكون فيها تجمعات بشرية كبيرة، وما ينفعش إن الكلب يكون شرس ويهاجم المدنيين، لأن مهمته مش الهجوم، كل اللي مطلوب منه إنه يبحث عن الأشياء الممنوعة. واحدة من النظريات الطريفة اللي بيتم طرحها بخصوص الكلاب البوليسية هو أكيد الشرطة بتخلي الكلاب دي مدمنة للمخدرات، ولو جيت تبص للموضوع هتلاقيه فعلا منطقي. الكلاب البوليسية أثناء تأديتها لمهامها بتستنشق المواد المخدرة باستمرار، سواء بقى أثناء التدريب أو أثناء عمليات التفتيش اللي بتقوم بيها، وبما إنها بتستنشق مخدرات كتير فده يؤهلها إنها تكون مدمنة. لكن في الواقع الموضوع مش كده، الكلاب مش مدمنة للمخدرات ولا حاجة، وده لأنها ببساطة مش بتستنشق مخدرات بكميات مكثفة. أثناء التدريب على سبيل المثال بيكون مطلوب من المسؤولين عن التدريب إنهم يسمحوا للكلاب باستنشاق مخدرات بكميات قليلة علشان يقدروا يتعرفوا عليها فيما بعد أثناء تأدية المهمات. مربط الفرس في الموضوع هو إن الكمية اللي بيتم السماح للكلب باستنشاقها بتكون كمية قليلة جدا جدا يطلق عليها الحد الآمن، واللي تكاد تكون غير مرئية أصلا، وكل ده بسبب إن الكلاب بتمتلك حاسة شم خارقة. المعهد الوطني للمعايير والتكنولوجيا الموجود في الولايات المتحدة الأمريكية بيقول إن الكلاب بتقدر تشم المواد والمركبات حتى لو في منها قدر بسيط أشبه بإنك تدوب معلقة سكر في حمام سباحة. الكمية الضئيلة جدا دي بالنسبة لهم شيء كافي يخليهم يتعرفوا على رائحة المادة المطلوبة، يعني بالعربي كده نقطة من المخدر هتكون كفاية. طيب ممكن حد يخطر في ذهنه سؤال، لو كمية المواد المخدرة اللي بتتعرض ليها الكلاب أثناء التدريب قليلة فأكيد ده مش هيكون نفس الحال أثناء تأدية المهام. في عمليات الكشف عن الممنوعات الكلاب بتتعرض لكميات مهولة من المواد المخدرة بتتعدى الكيلوغرامات، فهل دي مش كمية كافية إنها تخلي الكلب مدمن؟ في الحقيقة في عامل تاني بيتم مراعاته أثناء عمليات التفتيش، ألا وهو الفترة الزمنية. الكلاب لما بتكتشف كمية من المخدرات بيبدأ أشخاص الأمن المختصين يبعدوها فورا عن المكان. ومن الحاجات المهمة اللي بيتم مراعاتها أثناء تدريب الكلاب علشان يحافظوا على سلامته هو إن المدربين بيتعمدوا ما يدوش الكلب المكافأة غير لما يعمل تصرف معين، والتصرف ده هو إن الكلب بمجرد ما يكتشف المخدرات أو المتفجرات أو غيرها من الممنوعات لازم يبعد فورا عن المكان ويقرب من رجال الأمن ويعمل لهم إشارة معينة يفهموا من خلالها إنه اكتشف حاجة. الإشارة دي بتكون إنه ينبح قدامهم، يقعد على الأرض، ينام على ظهره، أو يقوم بغيرها من الحركات اللي بتستدل بيها الشرطة على المكان اللي فيه المخدرات، وده كله بهدف إن الكلب ما يستنشقش المخدرات ويبعد عنها قدر الإمكان. يعني الخلاصة مش بيسيبوا الكلاب تشم المخدرات لفترة كبيرة زي ما البعض معتقد، فما تقلقوش الكلاب مش مدمنة ولا حاجة.
بس كده خلصنا. مين وصل لحد هنا؟ كل اللي وصلوا انتوا اجدع ناس. اعملوا لنا بقى لايك قبل ما تخرجوا علشان نعرف كم واحد وصل للاخر. وما تنسوش لو في سؤال بيجيلكم في نص ليل ومحيركم اكتبوه لنا في التعليقات تحت الفيديو علشان نجاوب عليه. سلام.